بلا ما نشدك السي بوعزه، خليني نمشي مع عدي منين يدوز ليا لا تاي لا قهوه. لا حشومه يا وجي حتى لداري هنايا وما تشربش حتى كاس تاع تاي. والله سيدي ما قاد على حاجه، عطيني على الريالات عافاك، رانا مقجوج مزير على الفلوس. ابو جمعه الله يهديك، راه غير صبر عليا واحد يومين ولا 3 ايام يدخل واحد الشيك وهنا معك، وحتى الشيك الله يحفظ ولا فيهم اليوم الشك وبنادم ما تعرف حتى هما في منطق. كاين السي بوعزه كاين الشيكات، على الله يحفظ والسلام، ما قادين على الشيكات. الله اكبر، هات شوف يا شتي رزقك راه حلال على قولة الله اكبر. ايوا دابا غادي تسمح لي غادي نمشي نصلي، انت مضي ياك؟ السي بوعزه، واش انت فين ما تجينا ندوي معاك على الريالات تقول لي باغي تمشي تصلي؟ ولا واش عاد اللي كتعرف تصلي؟ والنامس في المدبغه صليتي بين اللوقات، رانا سبقتك لهاد الصلاه انا، هادشي راه درتو قبل منك انا. كنصلي باللوقات، لا ما نصلي حتى النوافل، ما نشري شيء الاخرى. وتشري الاخر على حسابي انا؟ ماشي معقول هادشي، راه ما بغيتش نوصل معاك شي حاجه ما مزياناش. الله يرحم والديك وجد لي ريالات. ابو جمعه هاك الله، كلمه واحده راه حنا قلناها لك، صلي على النبي، قلنا لك الصبر عندنا واحد يومين ولا 3 ايام يدخل الشيك ونعطيك رزقك واه. وسيدي امنا بالله، المؤمن يامن والكافر ياخذ فيه الله. تعالى فين غادي؟ هو اجلس تتعشى. والله سيدي ما عندو منين يدوز ليا. اجلس، رانا بغيت نوري لك الدري ولدي راه ولا مهندس قدو قداش وغادي ينفعك ياك تتشرون. سيدي تبارك الله، الله يصلح، الله يكمل عليك بخير. انا مزوق في الله، وجد لي ريالات العشاء اللي تعشيني هو هذاك، وجد لي ريالاتي، انا مزوق في الله والله يعاونك. كون هاني.